Hello my loves. Alors اليوم قررت ندير لكم une vidéo un peu spontanée. Je pense même ال editing ما غاديش نديرو. لحقاش ما نكذبش عليكم، I'm so tired، I'm so tired. ومع يلاه كنتعلم، وانا كانسان كنزرق في ال editing، it was so tiring for me نتعلم هذاك جوج خربيقات اللي درت لكم في les vidéos اللي j'ai déjà partagé باش واحد les reels درتهم في انستغرام. So I'm so tired. هاد la vidéo غادي نديرها spontanée، كيف ما بغات طلع طلع، طلعت هو هذاك، ما طلعتش ما قلت نتوانسو. وبغيتكم to get ready with me pour un voyage. عندي تقريبا 10 jours، غادي نمشي لبودابست، عندي فيها تقريبا une semaine et après 4 jours في ترومسو في النرويج باش نمشي نشوفو ال Northern Lights وهداك الشيء. لا لا لا. Et les preps فيهم اول حاجه، déjà كتشوفوا داير هاد الماسك ديال العسل، هي skin care. Et après نكمل skin care، عندي واحد السيروم زوين، عندي هاد red light mask غادي نديرو. المهم عندي شي لعبه ديال ال skin care اللي غادي نديرهم. And the most important thing، واحد الحاجه اللي غادي نديرها pour la première fois، شريت Roxy Nails des couleurs زوينين. عندي هذا وخا كيتسمى baby blue. شوفوا لي هاد الحمر، شوفوا لي هاد الحميمر، oh my God، شوف، look at this color. عرفتي I can't wait. وغير pour info، هادي اول حاجه كنشريها انا من une ad sur internet، حقاش انا انسان تفلح تقرا ومعكاس، combinaison ما خاصهاش تلاقى في انسان واحد. Du coup اي حاجه كتطلع ليا في une ad، انا عاد باش كنقول والله ما نشريها. انت طلعتوها ليا في ال ad، ايوا انا والله ما غادي نشريها. Du coup vraiment c'est la première fois كنشري شي حاجه من une ad. الا بدو تسولوني علاش، نقول حتى حد ما سول علاش، ولكن انا نقول لكم علاش. لحقاش كيف ما شفتوا في la vidéo، je sais pas شفتوها ديك la vidéo، اني خرجت من الخدمه، je fais une pause، j'ai pris une pause. واحد الحاجه اللي بقات اللي ديما كانت كدور ليا في راسي هي كنقول ياه، فاش كنت étudiante كانوا ديما ضفيراتي مقادين، ودابا فاش بديت الخدمه ما بقاش عندي الوقت نقاد ضفاري. C'était toujours un point اللي كيبقى كي circuler ليا في دماغي. كنقادهم مره مره، mais généralement زعما ما كنقادهمش ديما. لحقاش déjà هنايا الا بغيت نمشي للصالون ça coûte. انا بالنسبه لي الشلح كيدوي، mais والله كيجيني انا ميمكنش نبقى انا كنخسر واحد 60 اورو كل مره نقاد ضفاري. تكون خاصك واحد minimum هذيك la pause تبقى لك واحد 3 سمان. يعني شوفوا شوفوا شوفوا، العام في 52 سمان، 52 على 3 تعطينا 52 على 3، 17.333، يعني 17.3 fois 60 minimum 1040 اورو. دابا انا تقولي لي نخسر مليون في العام على قبل ضفاري، والله ما نخسرها. So باش ندير لكم الخلاصه، عندي الضفار اللي غادي نديرهم، وخديت حتى هاد الماسك ديالي من سيفورا، اول مره غادي نديرو. عندي الضفار، عندي skin care، عندي الحجبان قلت لكم، عندي هاد la teinte هادي، هي خفيفه خفيفه بزاف، كتبقى ليا max واحد 4 ايام وخفيفه. Je préférerais كون كانت شي شويه كيقدر يبقى اكثر ولا قاصح شويه اكثر، mais اللهم هكا. ولا ملي كيكونوا هذوك les teintes اللي قاصحين، حقاش انا ما كيجوش معايا دوك الحجبان غلاض ولا الحجبان مغلوقين، اي كانت فريمون كيجيوش معايا. كاينين شي بنات اللي تبارك الله ما شاء الله كيجيوهم زوينين الحجبان بحال هكاك، انا كنبان بحال شي جن، les traits ديال وجهي ما كيجيش معاهم هذاك الشيء. Du coup nails، eyebrows، skincare with هاد red light mask. واحد الحاجه اخرى بغيت نجربها هي الشفار. هادو اصلا je pense هادو واقيلا ما كديروهم، ما يمكنش تناسب بهم يمكن، والله ما عرفت. كنت شريتهم لعرسي وما بقيتش وما استعملتهمش وبقاو من العرس. Du coup غنشوف واش نقدر نخدمهم. وعندي هاد ال whitening strips ديال السنينات من اجل ابتسامه بيضاء. وما عرفتش واش قلت لكم بلي عندي rendez-vous غدا عند في salon de coiffure باش يقادوا لي القصيصه، وبغيت ندير un petit brushing. دابا انا هادو هما mes cheveux naturels، j'ai les cheveux lisses، ولكن بغيت نشوف نهار قطعتو قصير بحال هكا هو عجبني، ولكن déjà كنت قطعتو قصير ودابا طوال واحد شويه وجاني في هاد الطول هذا، ما هو طويل كي الطوال، ما هو قصير كي القصار. Du coup ما كرهتش نشوف شنو يقدروا يديروا ليا ليه غير pour هذاك un petit changement. Et القصة خصهم يقادوها ليا. لحقيتاش الاخت الكريمة مشيت درت واحد الفضيحة واحد النهار في شعري، بان لي داكشي في تيك توك دغيا كيديروا ستاق النق، ها هي French rideau. ايوا يا المشاهدين، جيت انا نحاول نجرب هذاك الشيء. déjà جربته بواحد المقص اللي باش راجلي قال لي كيقطع به الدجاج. انا ما déjà لحد الان خصني نسولو، مازال ما فهمتش هذا ال plan تاع انه هو عنده مقص في الكوزينه، ياك هو المقص ديالو ديال الكوزينة كيقطع به الدجاج. عافاكم شرحوا لي انا واش الدجاج كيتقطع بالمقص ولا هو كيتنازع عليا. المهم شديت انا هذاك المقص، حاولت نقطع به هذيك القصه، درت واحد المصيبه. مشيت عندهم كنعيط، كانوا بغاو يسدو، كانت قربات 6، كنعيط عافاكم. مشاو عتقوا لي الموقف واحد شويه، ولكن قالوا لي اختي راه tellement درتي المصيبة في هذا الشعر que خصك تعاودي ترجعي عندنا باش نقادوها لك comme il le faut. Du coup غنمشيو نقادوها لي، نشوفوا شنو غادي ديروا لي الشعر ديالي. ودابا نصور لكم هادشي اللي غنقدر نديرو اليوم، والباقي غادي نصورو لكم غدا. غدا خصني ندير la valise، وانا ثقيلة في الجميع ديال الحوايج، و surtout بودابست و ترومسو not the same vibe. ترومسو يكون ال mood ديال البارد، تكون واقيلا شي moins 30 ولا ما نعرفش هذاك الشيء. يعني خصني vraiment نفكر شنو الحوايج اللي غادي نجمع. Et voilà، هاني مشيت غسلت هذاك الماسك ديال العسل، and I swear كانت عندي واحد الحبة هنايا كانت مبوقله، لحقاش هاد الايام ما كنعسش مزيان. وانا ديما فاش ما كنعسش مزيان، اول حاجة كيبانو les effets secondaires ديال النعاس فيها هي my skin ديما. دابا الوقت جا لهاد ال red light therapy. ال red light عندها بزاف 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 ديال المنافع على الوجه، c'est anti-inflammatoire apparemment، كتجدد الخلايا وهداك الشيء. مشكلتي مع هاد الماسك صراحة ما نقدرش نعطيكم عليه review، لحقاش من نهار شريته كنسى ما نستعملوش، حيتاش خاشيه في واحد المجر في هنايا اللي ما كنشوفوش، وانا اللي بعيد على العين بعيد على القلب، وانا ديما les produits اللي ما كنكونش حاطاهم قدامي وما كنشوفهمش كنساهم. ملي نقدر نحاول ن réarrange هاد البلايص اللي دايرة فيهم ال make-up و les produits في ال dressing ديالي، نحاول arranger هم d'une manière اللي بدا يكون كلشي كيبان ليا باش نبدا نستعمل كلشي، لحقاش ما كيعجبنيش نضيع دشالح anyway again. والله ما كنحملش نضيع، ما كنحملش نشري شي produit وما نستعملوش. Parfois كيبقى فيا الحال فاش كنلقى شي produit بحال هكا بقى عندي شحال، فهمتي، وبقى مجرجر ما تستعملش. تخيلوا يدخل عليا شي شفار بحال هكا، هو يهرب بحالو ويتخلع. غنمشي دابا اصلا نتكا، حيت ما كنحملش نبقى حله عيني ملي كندير هاد الماسك. غنمشي نتكا ونخليه حتى يطفى. Et voilà، ساليت هذاك le masque. صراحة it's so relaxing، لحقيتاش كديريه هو كيطفى مورا 10 دقائق، ولا بغيتي تزيد عاوتاني une séance ديال 10 دقائق كتعاود ديرو. والله الا ça fait du bien انك ديرو بحال هكا 10 دقائق وما كدير والو، ما شاد فيها لا تليفون حتى شي حاجه، ساد عينيك ودير شي حاجة بحال هكا، كتسنى ديك 10 دقائق دوز. المهم راه بدلت l'angle، جاني واقيلا الضو هكا احسن. المهم tout ça pour dire بلي c'était comme une sorte de méditation. دابا next step هي غادي ن hydrater واحد شوية وجهي، parce que ملي حيدت هذاك le masque وملي درت la red light كنحس به ناشف شي شويه. ندير ليه une crème hydratante et après غادي ندير الحجبان. Comme ça الحجبان غادي نديرهم نخلي هذيك la teinte تطلق، و en même temps ندير حوايج اخرين. Mais avant tout ما ورد، انا ما يمكنش كنحماق على ما ورد، كنديرو قبل من الميك اب، كنديرو فاش كنفيق مع الصباح. كيقول لي راجلي بلي هو بالنسبة ليه ملي كيشم هاد الريحة تاع ما ورد كتجي بحال قلتي هي الريحة ديالي انا، ماشي les parfums. اصلا ما كنديرش les parfums بزاف من نهار جاني كوفيد. Please guys، if someone can relate to this، انا من نهار جاني كوفيد مابقيتش كنقدر على les parfums. عطيت كاع les parfums اللي كانوا عندي، ودابا شريت، مازال كيكون عندي امل كنشري des parfums باش ن tester واش كنستحملهم ولا لا، لحقاش من نهار جاني كوفيد I don't know why كيروعوني. Parfois بنادم كيبقى فيه الحال فاش كنقول له كيبغي يرش لي شي بارفون، تنقول له لا زعما سمح لي راه زعما كنتروع، وهذا كيتسحاب لهم بلي بحال كنعاير لهم البارفان ديالهم. عافاكم no، راه ما كنعايرش البارفان ديالك، راه انا اللي فيا مشكل. Même les parfums اللي عرفتهم بلي زوينين وكانوا كيعجبوني قبل ما بقيتش كنقدر عليهم. Du coup دابا انا الريحة ديالي هي ما ورد، حيت انا اللي كيعجبني بزاف. Pour. Hydrater، غادي ندير هاد la crème hydratante ديال Clarins. وقبيله je pense كنت قلت لكم بغيت ندير un sérum، ولكن غيرت الراي ديالي حيت جاني غادي تكون too much على skin ديالي، too much skin care، too many products كيقدروا يديروا inflammation لل skin. وانا اصلا قلت لكم la peau ديالي dernièrement ما هياش، parce que ما كنعسش مزيان. Du coup غادي ندير crème hydratante و après غادي ندير تريتينوين اللي I don't know واش عرفتو تريتينوين. اغلبية فيكم كيعرفوا ال rétinol، ولكن كيعرفوش تريتينوين. هو la forme la plus puissante ديال الريتينول، قاصح، داكشي علاش كيكون sous prescription médicale. ال rétinol كتقدر تشريه في des crèmes، في des magasins ديال الميك اب وهذا، ولكن تريتينوين لا. Parfois كيقول لك الطبيب كيخرج لك تحاليل ديال الدم قبل ما ديري la crème ديال التريتينوين، ولكن راه واعره. ما كرهتش ندير شي فيديو ونهضر لكم غير على l'acné، رحلتي مع l'acné. Parmi les choses اللي عاونوني بزاف في l'acné، من غير l'alimentation bien sûr وال sport، تنقص السكر، وكاينين بزاف ديال الحوايج خصك ديرهم، هادوك عاونوني بزاف vraiment. يعني كنت واحد ال level، هاد الروتين نقصات ليا بزاف الحبوب، mais trétinoïne هو top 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 top. ولكن attention ال contour ديال العينين، attention attention، لحقاش la peau اللي دايرة بالعينين très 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 رهيفه، ماشي so thin، du coup ميمكنش دير لها تريتينوين، غادي تسلخ والديها. Okay، ساليت من تريتينوين ودابا غادي ندير هاد ال patches around my eyes. ولكن عندي لكم واحد السؤال فلسفي عميق: واش هاد ال patches كديروا la partie الكبيرة هنا والرقيقه هنايا ولا العكس؟ Plutôt هكا، يعني هاد البلاصة الرقيقة هنايا عاد باش البلاصة الغليظة هنا. يقول لي who cares، it looks the same. لا، it's not the same. سمحوا لي، خصني نعرف واش هنا هو اللي مهم اكثر ولا هنا. And now جاءت اللحظة الحاسمة اللي غادي نخلط فيها هادو ديال الحجبان، and let me try to do this، لحقيتاش انا انسان كيف خلاتها ماما، كيقول لي maladroite، ولكن maladroite بالدارجة كنقول لها واحد الكلمه، تقول لك واش فيك بوتفتاف، واش فيك بوتفتاف. Voilà، اني درت. وراه علاش انا عندي هادي؟ Oups، يا ربي نطيح على حوايجي. توك توك توك. المهم وكتبقى كتحرك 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 حتى كي خص يولي la couleur ديالها، خصها تولي violet. المهم بما تولي ليا violet، قلت انا نمشي نقطع ضفاري، لحقاش سولت ChatGPT اشنو هي احسن طريقه باش ال fake nails يلصقوا ليا مزيان. قال لك خص نقطع ضفاري، لحقاش الا حتى انا ضفاري دابا طوال. نوريكم ضفاري كي دايرين. هادو هما ضفاري، هما ال nail bed عندي زوين، شكر راسو، non ماشي زوين، عندي slender nail bed، وكاين ضفاري طوال بزاف وشي ما شابه شي، هذا كاع تهرس ليا، du coup غنمشي نقطعهم. المهم مشيت قطعت ضفاري، دابا قصار، وجبت ليا الخليط العجيب و ندير الحبيب ديالي هكا ندير 24 ساعة باش يطيح عليا شوية السر. Alors ما I cannot do this on camera، امشي نديرهم ونرجع. I'm done، trust the process، راه ما غاديش نبقى بحال هكا مريوله، you'll see the results، حتى تشوفوا les résultats عاد باش حكموا. المهم دابا قلت لكم راه قطعت ضفاري وغادي نشوف، خصني نتفرج في فيديو نعرف بعدا كيفاش خاصني ندير باش ندير هاد Roxy nails. Le petit bâtonnet en bois, la mini lime Roxy Nails et les gel pads. المهم كاين بزاف ديال steps. اولهم c'est que هذاك le petit bâtonnet اللي كاين وسط la boîte خصني ندفع به هاد la peau morte اللي كاينه هنايا. Après خصني نليمي مزيان الفوق ديال الضفار، عاد باش خصني نختار la taille bien sûr ديال الضفار qui me correspond. المهم عاد باش tu dois choisir حتى اللصاقه اين هي qui te correspond، عاد تلصق الضفار. المهم نحاول نوريكم. المهم، غادي نبدا first بهاد الماسك اللي قلت لكم. Oh wow, it's so cute. بلاتي نرد شوية الكاميرا اللور باش تبان لكم مزيان. دير بحال هكا. I don't know واش كيبان مزيان، المهم I hope يكون كيبان مزيان. الصراحة خرجت the skin so smooth، du coup جاني بحال نولي نشريه. Sans toucher la face collante avec votre doigt, commencez par le côté, puis plaquez le gel pad tout au long de l'ongle. Refaites ensuite des petits massages pour bien bien chauffer le gel pad et activer la colle. Et voilà, I'm done. كنحس براسي خصني ندير لكم هذاك الترند ديال انجر. دابا حان وقت نحيد الحجبان and oh my God، شحال عييت، لحقيتاش انا واحد الانسان خفاش، ما عنديش مع الضو بحال هكا اللي كيضرب ليا في عيني، ودرت واحد ال ring light كنحس صافي درني راسي شدني شقيقه. Du coup غادي نحيدهم ونخليكم تشوفوا the results. Et voilà، ها هما ال eyebrows. شفتو؟ قلت لكم just trust the process. المهم راه درتهم خفاف، vraiment خفاف. That's it. شنو بقى ليا؟ Je vais me brosser les dents وغادي ندير هذوك ال whitening strips، نديرهم اليوم وغادي نديرهم غدا باش يلاه يعطيو un résultat.